العباد يتعرفني دمي سخون دمي مغلي والشي اللي في قلبي يا محال كان يبقى مخبي ما لا خلي نخبر عاد الخبط اللي مش راح يخلص خاطك تسكت الحق تسمى انت شيطان اخرس ما لغطس شوف لا جوناس ولات بردو سبايبها مسؤولين اللي قلوبهم ولاو باردين ولاو كلهم مرقين ولاو كلهم راقدين ولاو كلهم لقين ورا البوفوار ديما مضرقين وملتين غير ضرب بالسرقه والتخريب ومعقابه مخوير بخطابات التغيير العار يخبوا فيه بالتزيان والتلوين والشعب يخدروا فيه بسياسات التنويم والتمويل تاع الدراهم رايح غير في جيوبهم مشبعوا من الحرام هنا في لحومهم في جلودهم وجودهم في المناصب زاد من الفساد زاد غير من الكساد والمشاكل بلا حساب زيد لها لاروسات والاسكندار تاع لي بروجي والحراقه كل اللي لقاوهم مطيشين في اللي روشي لي بارشي يا سي يديوهم اصحاب لازي والشعب هو في اللازي اللي يخمم غير على الماء والزيت وزيد حتى المستقبل قلبه ماسط ليسبوار صحه وكان بالصحه الراحه تاعو قراصت المسؤول حاصل في وجهه لابس ماسك همه الوحيد انه في الكرسي يبقى لاصق عاديك الناس تقاصد سورتو هذا الجيل اللي يجي يجرب فيه وشي ما راح يجيبوا جديد الشعب يجروا عليه بقوانين وتصريحات يعاودوا في القديم ويقول لك هذه اصلاحات اسمع واش حاب الشبيبه اليوم يحارب اعاده كيبروا الشرشيلي ديما هارب اعصابهم انهارت عقولهم اي دارت اي ضاعت اي طارت اي طاحت اي راحت عاديك الناس تفاحت ديماري بلا الفران الغنايه راي باينه طويله وقيله راي بلا رفران كلامها راهو توتي راه حكاياتها بدون لافان برونشي فيها الساتيليت فيكسي الديمو معاها الفيران البلاد راحت فداء خاطك غاب عليها الحق شبابها تمحق لحموا بالليسونس حرق اليوم الوقت الحق باش يبانوا صح رجاله علىها دوب الكامو بد الكلام راهو جاي ديفوندي اللي جان في الغربه مفروقه اللي شاف باللي الحل ما تفريه غير الفلوكه هربه مفروضه والله رايب محتم مع شكون تتحدث كيعود لافنير مش محدد يحبك تبقى تستنى حابس في بلاصتك ويقول لك الحكومه دوك تلقالك حل يناسبك مي اسكو هذا الحل يجينا العماده ولا حيجيب على 30 40 و50 سنه يعطيكم بركه العمى حسبتوها دركا لعبه حتى الشعب التعمى ومن همومكم التعداء اللي ولا يتعدى ورا الله اللي تاع الحدود تقول عليه هارب من الموت ولا من بلاد فيها الحروب قاطع البحور قاطع محيطات كره من الحيوط وسياسه الانحطاط اي نفس المحطات تقرا ولا ما تقراش بلا رشوه بلا معرفه والله ترشى من الشوماج والله ترشى من الدمار تمرمد في الظلمات بلاك راح تقول يدافعوا عليك في البرلمان تمرض باللي نار يرميوك تحت الرمال اي نفس الروايات متري عادل بالريان الجن يجيب ليام بالاضراب والادمان ولا يخش الحبس حتى يولي ندمان يدور بعباد يهبلوه هنا بالدماغ حتى تسمعوا مات في عركه بدمومات انديفوندي الطلبه الجامعيين اللي يعانيوا اللي يشوفوا في العوج بالعينين من اللي قراب عيانين مشاكل تاع المعلمين نضيعوا لهم لافونير يجيبوا العام بعامين وبزاف اللي حاملين وحايرين من الحاله دي من خلوطه اللي داروها في السيستم تاع الالمدي جابوا لهم من مالادي رجعوهم كلهم تايهين عاديك اللي يدي الباكا وماذا به يروح لهيك ماذا به يسكيفي الناس الكل بدل زيدي من البريمير السكوندير من الليسي لونيفرسيتي سياسه بيبليسيتي هلكت هاد لا سوسيتي به بالسيف راح تبليزيك ولا تبوزيك تسويسيدي صدقني والله سي فري راهم هلكوا الطلبه والهربه ولا تدوا من طليان الاوتاوا داروا حال الطوارئ لجانب القوارب بالقارب الجاهل قاطعين ماضيق جبل طارق عاديك راني قالق نشكي للرب العالي كل عام العلم يعاني عمايل التعليم العالي العوش ولا عادي والعار ولا روتين من التدراح من المعرفه والرشوه تعليم موديل وعلاه مش هم لاتين بالاقامه الجامعيه الحاله كارثيه تقول مكه في الجاهليه سياسه ماساويه الجهات المعنيه ظهرت لي راي مكفوفه راي عوره ولا معنيه ديفوندي الحرس البلدي اللي ضحى وطاحوا على البلاد دي فيهم اللي مات فيهم ميم لونديكابي هم جابوا لهم لابوليس السي ار اس والبي ار بي هذاك الخطا شافوهم حبوا يجيبوا درك حقهم خرجوا لهم دي كاميون تاع ما سخون باه يحرقهم تعبوا بعرقهم مدوا دمهم ووقتهم واليوم تقلوهم خاطك واحد ما عاد يسحقهم قول لي برك الحق دي محسوبه ولا غلطه في بلادنا كاين عباد يحبوا الدعوه تبقى مخلطه يحبوها تبقى مخوضه والناس مفرقين باش تتفلق الفتنه والشعب الكل يبقى فيكتيم لي فيكتيف تاع لي باتريوت كان مع لي بارا الراتيساج امبوسكاد ومام لي باراج واليوم الغداره لعبوها بالاداره يا خساره الوزاره في الاخر ضهتنا كارم ديفوندي
بصح ساعات قريب نهبل نقول كلامي ينفع ولا قاعد غير نهدر. البلاد راهي طهبت والدعوه ولا رايبه والناس يقولوا لي يا لطفي ما بقاتش فايده مادام القلوب ميته والراس عاد مبنج. بقى لي حل واحد هو اني نحبس كل الراب نطيش ونديكلاري لا فامي تالمون قلبي معمره ومعبي بالبلان زيد هيج بالبيان ونعاود نبني البناء وستيل ولا كان نحبس نكتب بالمرض والبيران ولا كان تريبنا سبونا ولا تقسنا. تفكر باللي سيدنا نوح دعاهم 900 سنه. الرساله صعيبه وميزانها وثقيل خلاه قد الصخره اللي كانت فوق بلال بن رباح. هدايا نفس الصراع بين الفساد والصلاح بين العوج والصراط بين المسلم والعصاة. عاديكا راني صار حك الشياده حتشي قدام صح وش داروا الرجال ضد الظلم الهمجي. واحد ما حيرشيك ما موالو ما كان في الجيب كنت تصدق تصبر مع ربي راهو النصر وحده يجيك. سي لوجيك ياك الرجله راهي صعيبه باه تجيك لازم انت اللي تروح لها برجليك وكي تكسبها راح تشيخ راح تعود من الهيجين اللي على الحق ديما يفاجي. ونديفوندي اشخاص المعوقين اقول للمسؤولين وفي رقبتكم معلقين راكم مغلقين عليهم كل بالتهميش وغير ربي اللي عالم العباده دي كيفاه تعيش. ونديفوندي ونحكي على الامهات اللي تخمم مع ولدها كي تشوفوا البرا وحده هامل قلبها مش وهاني عايشه في حيره كبيره خايف عليك اش ما يصرالو في كل ليله. نديفوندي ونحكي عن الناس المريضه ما تروحش للسبيطار خاطر الطريق طويله بعيده والله تغيدنا للامراض عليهم قاويه سورتو اللي عايشين مطيشين في كاش من قريه. نديفوندي الناس اللي تطلب في الرصيف خاطرك الدواء صعيب باش توصل له صاحب السيف. وزيد لي فارماسي راهي ولاتين اكسيسيبل يعني سوبريه الزوالي يصبر ورده بالنصيب. نديفوندي راح تقول لي دركا وعلاه نديفوندي راح تقول لي دركا لا ما نديفوندي خطك مكتوبه في اللجان يا اما انت جبان يا اما راك من الرجال. كل واحد في مجاله كل واحد في دومانه واحد يمد جهده الاخر يمد ماله نتبادلوا ونبانوا للخير كل نبادلوا هكاك الخونه والخواته كلهم يتباهدلوا. نديفوندي ما تخافش او جامي روندي ما تخافش قلبي ساجي واجي راو ديما مبلاندي. نديفوندي خليه يريبوندي ونافرونتي سياسه تاع الكلاب اللي رجعتنا كنا دي بوندي. ديفوندي خلي دركا ندافع خلي كلامي يبقى ديما واعي ديما نافع. الظلم جامي نخافه الرايه ديما رافع نكافح ديما بالقنابل والمدافع. نحبسوا هنا ولا نكملوا؟ نديفوندي ونحكي عن الناس الكبار شايب في راسه مازال هو يصرف على الدار كره من رطار تاع شهرية التقاعد. قول للمسؤولين خافوا ربي الناس تقهرت. نديفوندي البيبي والرضيع اللي مسكين قاعد يضيع من الاعمال اللي عليه تطيح. يا رب يا لطيف الدنيا راهي قاعده تضيع في بلاد يتقطع بها الصرام والتطعيم. نديفوندي الناس اللي حياتها مش مسقمه سورتو اللي راهو يستنى سنوات هو بلا سكنه مساكن راهي ساكته عايش بلا زواج مش قادر على الكره خاطرك لاباي ما تسواش. نديفوندي الرئيس المسكين مرمي في السرير والعصابه تسير فيه السعيد حاكم بين يديه الشعب الواد مديه وهو ما على بالو بيه. العبادة تعرفني دمي سخون دمي مغلي وشي اللي في قلبي يا محال كان يبقى مخبي ما لا خلي نخبر عاد الخبط اللي مش راح يخلص خاطرك تسكت الحق تسمى انت شيطان اخرس ما لغطس. شوف لا جوناس ولات بردو سبايبها مسؤولين اللي قلوبهم ولاو باردين ولاو كلهم مرقين ولاو كلهم راقدين ولاو كلهم لقين ورا البوفوار ديما مدرقين ملتين غير درك بالسرقه والتخريب ومعقابه مخوير بخطابات التغيير العار يخبوا فيه بالتزيان والتلوين والشعب يخدروا فيه بسياسات التنويم والتمويل تاع الدراهم رايح غير في جيوبهم مشبعوا من الحرام هنا في لحومهم في جلودهم وجودهم في المناصب زاد من فساد زاد غير من الكساد والمشاكل بلا حساب زيد لها لاروسات والاسكوندار تاع لي بروجي والحراقه كل اللي لقاوهم مطيشين في اللي روشي لي بارشي يا سي يديوهم اصحاب لازي والشعب او في اللازي اللي يخمم غير على الماء والزيت وزيد حتى المستقبل قلبه ماسط ليسبوار صحه وكان بالصحه الراحه تاعو قراصت. المسؤول حاصل في وجه ولابس ماسك همه الوحيد انه في الكرسي يبقى لاصق. عاديك الناس تقاصد سورتو هذا الجيل اللي يجي يجرب فيه وشي ما راح يجيبوا جديد. الشعب يجروا عليه بقوانين وتصريحات يعاودوا في القديم ويقول لك هذه اصلاحات. اسمع واش حاب الشبيبه اليوم يحارب اعاده كيبروا الشرشي اللي ديما هارب اعصابهم انهارت عقولهم اي دارت اي ضاعت اي طارت اي طاحت اي راحت. عاديك الناس تفاحت ديماري بلا الفران الغنايه راي باينه
باينه طويله وقيله راي بلا رفران كلامها راهو توتي راه حكاياتها بدون لا فان برونشي فيها الساتيليت فيكسي الديمو معاه الفيران البلاد راحت فداء خاطرك غاب عليها الحق شبابها تمحق لحمو بالليسونس حرق اليوم الوقت الحق باش يبانو صح رجاله علىها دوب الكامو بدل الكلام راهو جاي ديفوندي اللي جان في الغربه مفروقه اللي شاف باللي الحل ما تفريه غير الفلوكه